Hello, this is Microphone Media. Please like, subscribe, and share. Thank you. هالو كمي دحندو تقادلاي كمي كمي سلام دو مسجن خمينيو عدنا خمينيو عدي سوا ون الريتشا يخبروا له يبهال له قن نسوس يغون يحلف خن حالفو إنا قن تاينيو بزح نقرات يكايد له عفار ون حدش تتعيش نساوش زبل مستقراي كوين خسر رحية زبل النيو حدا بزح نقر ون يكالا خول اللون تمو هفارا مريت زنهو هذا بحيزهم من قد عصب ون مالت من قد جبوت ون النعصو بزح نقر يقبروا له بزنا مايكروفون ميديا قصر خلتنا بزح حساب زريو زلو ياو زلطفنا يلو خالاي ناي ودي بحوحتون اخيبا يقبر اللي بللو قالت ون استي تقلل زبل نهزبنا انت يكايد كم زلو تنقرنا الى ايدويله تايني حدش نقر سلام بلو من بي سدرانا موز سمعتنا قصل ماشي سلام سمعتنا كله في الليل من الزراي سلام كله يدلم على خالي بزحتي جزارو كهش طالع لي سلام ينزل لنا عنو ينزل لنا سلامات الناس مالتي اجي انت ولا كاري لمثلتا عادي بونو كله مدامصو نزارو زراوا بونو يدامصو او دحار زرمت عليه نرمينا تقطعنا تكليو حواليتا تعلم حواليتا نقبلينا ملس تدلي تعلمون ملس نبينا نعم وقبو قال سلا زغني اي ناي طورنت قال سيكون ذني حجي ناي بوليتيكانا ناي ميديا توصيني حجي مالتي زي سلا زغني كل حزبي فلاي هز تግራይ يتقم ነገር በሙሉ ሰሚ ድማ መልስ ይኸው ዘለዎ አው ድማኒ ነቲ ዘረባ ድማ እንደገና ተክል ዘይተክል ደግፍ ኸይድ ኣለዎ ተክል ዘይኮነ ገልፈት ተክል ዝኾና አይደግፍ ምክንያቱ ህዝብና ኣብ ፀገም ስለ ዘሎ ነፀገም እዚ ላዕላውነታ ተደፈሩ ህዝብናውን ናብተይ እንዳዝ ይወልዕ ስለ ዘለና ንሕና ስራሕና ገዲፍና ሰው ስራሓ ገዲፍካ ኣነም ስራሕ ገዲፈን ዘራሮ ዘለና ማለት እዩ ኣጣላሊ ግን ኩሉ ክሰምዕ ኣለዎ ፍሊፍሊ ዘለ ዘራታት ምስል ብጣዕሚ ወሳኒ ዝኾነ ዘራ ስለ ዘለና እውን ክሰምዕዎ ዞም ይኸውል ደሊ ኣብኡ ቀፂለ መጀመርያ ምናይ ፀላእትና ንጀምር ማለት እዩ እጂ ኢትዮጵያ ፀላኢትና ተዘይኸውን ነራ ካብ ሕልፍ ገጋ እንተ ማሃረት ነራ ግን ካብ ሕልፍ ገጋ እንትማሃረ ካለትን ግን ወየዳ ተጋሩም ተጋሩ ኣተሓሳስባና ዝተፈለየ ኮይኑ እምበሪ ኢትዮጵያ ንዓና ክትጥፈና ካብ ክትጅምር ጣላላ ብምልልኽ ጀሚሩ እዩ ምጥፋእ ናይ ተጋሩ ዝተጀመረ ማለት እዩ ግን ንሕና ነቂና ንፈልጥም ኩሉ ግዜ ስለዚ ነቃሕና ድማኒ ዝመፅዋ መፅኦም ከዓ ይጣወትልና ኩሉ ግዜ ካብኡ ቢደ ዘውር እዮም ዝውዕና ንዓና ቢደ ዘውር ፊት ንፊት ይገጥሙልና እዮም ቢደ ዘውር ስለ ዝውዕና እስካ ሕጂ ምጥፋእ ኢና ኣብና እዮም ጠጥፎና ብዙሕ መክረም እዮም ጠጥፎና ይከኣሉን 2013 ዘየጥፉና ካብ ሕጂ ከጥፉና ይኸዱን መለሽና ሕና ነጥፎም እንተዘይኮይንና ጠጥፎና ይኸዱን ሓንቲ ወራት ነራ ዝገርመካ ካብ እስራኤል ኣለዉ እዞም ናይ እስራኤል ሳይንስቲ ዝለኣኹ ለይ ነራ ሓንቲ ወራት ነራ ማለት እዩ መዓዝ ይመስለካ 2010 ዓለ እንዲ ነይሩ ንትግራይ መነመን ከም ዝውዓ ኢትዮጵያ መነመን ሒዛ ከም ትውዓ ኩሉ ጨብለ ውፅኦም ነይሮም ኣውፅኦም ኣብ መጨረሻ ግን ትግራይ ድማ ክትዕወት ከም ትኽእል ድማ እንደገና ኣፍሪካ ጎብነ ከም ትኾን ከዓ እንደገና ኣውፅኦም እዛ ዘረባ እዚኣ ኣብ ናይ ትግራይ መራሒ ሽዑብ ፅሕያ ሂበ ቤት ኣውራት ማለት እዩ በል ተቆረባይ ለሕጂ ኣብያ ዛብኮ ሰብ እውን ይፍለጥ እዩ ተስፋ ተማን ዝበሃል ቃል ኣቀባይነታትን ዝነበረ ሽዕ ገይሮም መነሩ ንዑ ሂበ ማለት እዩ ሕጂ እንታይ ለመለካ ንሕና ሕዩን ብር ኢልና እንተዘይተበራቢርና ኣተሓስበና እንተዘይቀይርና ኣብ ምጥፋይ ንድሕነን ጠላትና ተጥፎና ሓንቲ ዝበላ ነራ ጆን መዲድ ንዓና ንቀይሕ ባሕሪ ኣይኮነ ንጭልፋ ኣይኮነ ንፋና ኣይኮነ ንዋላ ኣይኮነ ኢልዋ ንዓና እዮም ከጥፉና ትክክል እያ ተዘረባ ግን እዚኣ እንተኮይና ኸ እዚኣ እንዳፈለጡ መራሒ ትግራይ እንታይ ኮይኑ ውሳኔ ዘይውስኑ ኢና ከም ዘለና ንሓቲ ዜና ዘለና ሕጂ ንምንታይ ውሳኔ ዘይውስኑ ትግድም ዘይጥቀሙሉ ንምንታይ ንሕና ሕጂ ከምኡ ዘለና ንእከለ ኣይኮነን ማንኛው ሰብ ኩሉ ንረብሑ እዩ
سمعخاني كل نروح يتقع كل نروح دحنا من تقراي للسلف يلن من تغالي هاجري للسلف سب يلن من تبعلي من تبع له يلقي نا حدا مطلوه او حدا مصيو لتنقل قبل الطلاي مترافي متراف نمنتاي كينات نغيمت مغوار كالي كينات نغيمت نقول لي تقدمي ليتبعي طمايو لتقراي طمايو كل لاي طمايو كينات نغيمت مغوار انكرنا وشتها تنكر كامصا تغوارو زخونه ساعات تغوارو مغوار سلي تخالي حجي كن كغبر له مهنياتو ابزي ساعات نحنا مريتنا طويرنا زلنا هذونا تندايني ناي هزونا نبعثنا ناي هزونا كستاي دعميو مري زويتني حجي زي كي يكون كاري راش هزونا خيلتنا نغاني سرعان سرع لنا كل كذي أخيوة تركون ذلوا أخيوة يكون تركون ذلوا أخيوة يكون أو تركون لوطة أو تركون لوطة ولا هو كل بدأ كذلوا أقرص ذلوا تقرأي حجوين صلاتنا خطفونا يخدوا سلزلوا نخين تفخن كلها سلزلنا كن كلها خلي جبنا نحن متينا كن كلها خلي جبنا كاوزين لا على الحكاية ناقين كنو التنينا نخين بالتن إذن حج لما أنا ريخا يلها سبسبا غيرو كما يزعوت سبسبا خمس دورة تزوم مالتيو وترش متعالي لو مين سبحان الله ما مالتيو أوزو قد دايزي تبو وصاني خوصين لي تصفى يقبر أنا بزدقراي حافيرا يفلتن بزدقراي المخلوق دي أمنا يعني بزدقراي تبو دراتات الزارة تبو وصاني تفلسن هزدقراي وصن تلغا حاسيو يزوسن عند في اللياتون حاسيو بدن بتنتيني ذاك حجون ندحر زي الوساني وصن تصفى يقبراني ندحر زي الوساني أود ما جدين ساعات كهاوي جدين ساعات كده زي يقول ساعات حجية أبز حجية حج لا زينا أنا ساعاتنا مريتنا نمسلا نواقع كنا نزلنا نكلا ونقع كنا نزلنا مريتنا نزلنا مريتنا أمريتنا هزونا ندحن كم تهزونا ندحن كم تهزونا ندحن كاو أصيلو أفتي دعيت أبي من قصدلهم السناي فارنا زلهم سناي تقرأي زلهم أنا تزبل أرنا سوي زلة أرنا تسترف يزل أرنا تسترف سلطان كلك ضلوا أكل تاليو سلطان تدلك أبي تبي عملتي سلطان تدلك أنت ذي كوينكين أبزحي ساعات فانوز كلنا برند هالو فانوم يتبع قتيمو حمدنا تبرند هالو حيوري يتبع قطع استقرايته تقرأ ترزل الحجي فانا ندير تراقرفو حينا بتقرأي نتعينا تقرأي بيك تتصفان تغل يستعر زلا لذلك يخونه نغيقون كهن كارسي زلنا حجون يعني حجون لما خونه صواح خونه بس ما انه وقال احنا فلت وقاين دلي هذا لا مريتنا مرسلنا غيرك ما مريتنا مرسلنا انزلنا حجون تملس ناتا عيد زلا تفترا زلا نفاس يعرفنا نتقمل لنا كم تقارن نتقمل لنا كلنا نحار متينا كرهم دي كرهم خيبنا عند هلنا نتقمل خاو بدحار ياو أو تقرأي كل نقدر سرقة كذا بزعنا سلطان زيب من يجيب من يجيب زين هذي نانقر فل هذو قريبنا حجين هذونا ندعم كلنا فلا يتم كاو تقرأي وتيم نعبري هاي لهم دلو سوات على حدا جون كاي قلت منيرة أنا بعد أنا قلت منيرة ساتهم ياو ساتهم ترى يكون تساعدهم ترى يتبع من قصون الساعات ولا علو إلى أنا قمت ترى يتبع من قصون الساعات ولو أبدي كنا من قدي مرحو ولو ساتهم نا حجون مريتنا نبلس يا وزغل قدينا ساعتنا نحجيو ساعات قدينا كنا ناني خد زلي العركي وهذا تو يا تغلز دبل يبقى يلها جن تو عفارون تلعيلو زنيو عبي عدلي لايز وسدون من تاي عفار حزب دحر تلعيلو ناي عفار حزبي كافتو منغست تغنصيلو اندحر تلعيلو ካብ ጫፍ ጅቡቲ ክሻዕ ኣዋሽ ድረስ ወይ ከዓ ክሻዕ ናዝሬት ድረስ ኣብ ዝተፈላለዩ ቦታታት እናቆረፁ ረይረይ ከብልዎ ይኽእሉ እዮም ብዘይ ምንም ጥይት ብዘይ ምንም ምውጋእ ማለት እዩ ብቲ ናይ ኣምሓርኛ ብዘይ ሰፊሑ
ካብ ዓፋር እናደወለ ሪፖርት ዝገብረልና ኣሎ ተዛሪብና ኣሎ ኢና ማይክሮፎን ሚድያ ቁፅር 2 ብጣዕሚ ብዙሕ ሰብ ይከታተሎ ኣሎ ሙሉእ ኢትዮጵያዊ ማለት እዩ ነዚ እውን እዩ በአምሓርኛ ነምፅኦ ኩልኩም ሰብስክራይብ ዘይገበርኩም ኣብዚ እናሃለና ከይድኩም ማይክሮፎን ሚድያ ሰብስክራይብ ገይርኩም ስምዕዎ አምሓርኛ ንትሰምዑ ብዙሓት ካብ በየቦትኡ እናደወሉ ዝነገሩና ሰምዕዎም ትኽእሉ ኢኹም ግን ተዋና ነገር ሲ ንሳቶም ምበረታዕ ምንም ነገር ምን አፋነው ጽሒፎም እዮም ደብዳቤ ናይ ድጋፍ ሰልፊ ናይ ድጋፍ ደብዳቤ ብሓደ ኮይኖም ክሰርሑ ከም ዝደልዩ ይብለሎ እና በርቱዕና አልካ ፈታው ምብዛሕ حقيقة حكاك أيو جن نكافتو زن هي توانا نجار كلهم جرواب تعدم يكون جرواب كل مجلس غوص اللوم بقى لا علاوي مريت تجراي كل خبر اللو حزب خامة وسينو بصورة حزب سبا أخيبا مقالة يجبر اللي تلو زلها بمحارنيام بإنجليزيام تجرينيام مجلس غوص اللو دوس انت اللي تمجلس عام open ended كهوني ولا سؤالك اندزي مدرج قاعد لبت قال ما لا يكونن باخر الشعب قال ما علت خمزي انت زي غيركم ما علت قوريسكا نحنا مريتنا هنكدينا هنواقع كنا نمص زلنا حزبنا يحلق سلا زلو نمص لنا عينا فتا مربتنا خيصون حنا وريركم مربتنا ابغزانا عند حرصوني يخم جن طفاتنا تاتكم يو يلو بامو انت زارب كالا نيركا اخاخش اني شراره انفت قرتي زنقاسقاسي لكانيركا كمو انت خغبر الله وزو لكاس تنكر مرر زباله مغلصي كوص الله خاب تو ناي لما انت ناي صباحنا اخيبا سؤالكا زينا ندلي سلامنا ندل قلمل زبل كخون يبلون يوم سمعتنا بزحات زولنا زلو زيو ان نسخاتو سخنتو ነገር انت اللي እኳ ናይ ኩሎም ናይቶም ጎረባብቲ ዓድም ይሁን ጎረባብቲ ተኸልል በሱዳን አንፈትም በኤርትራ አንፈትም በመሓራም በአፋርም ዘሎ በፌደራልም تبصون تلي كوا بالمخن عصو اي انت لما تلقى تبون هايكا سجمر هذه ساعات نتناي تقرا حيلي بعد الزقافه اكلين سمعهاني ناي تقرا حيلي وانا قرت تجمر زقافه اكلين وانا اتو 19 سنه قالوا اجي خلو يهودن بيتم بتاولوا مالك بيتم بتاولوا جين تعجزتي أرنت تاكل زلع فلك تجراي سراوي تجراي مرحتي سراوتون أرنت تاكل زلع فلك يوم نعم ترى تقدر يوم قاطو تذكر يوم بري أرنت ممتحن قالوا سوزلو أرسي يعيش يقبل بتعامل كل النوع الظهور أرنت متراجع خلص قالوا سوزلو أنا مثلا خالي وش تذي ولا مالتيو خالي ما لقيت فينا حيفتناي استاذ الله مالتيو هذا زي كوين ده هلو إيه ساعتنا حجي مريتنا نمسلنا هلا مريتنا تفيزنا طرنا زيك متي خلي سمعان طرنا كثر في خلي قول طرنا كثر في خلي سلام متي خلي اطال لكن انا حنتي كلهم دخلنا زمنا تقراي مرحتي عيسى ليت مقاله كابي درونات نايمن مخانا يفلطان نخزر حقراني بها تاوين وتدراتهم دمنتاي سكاحي تاوين درونات انقاسا زي ولن زي غورتايم كوينم على حواج كبلو نايمان ندرن بتقرا كاو تدور يبلا ديلا اواجيهم زل من قد خبر يقول يا انت كو غير زوج بس زخونه يكون هنا اكل زي انتو كسات انت بزنا درنات هزندا مصو هز سمبر حضر زلو هذا دي تك ما يقول له على كاو قاطر له وتدراتهم قاطر له قديت اهو قاطر زلو بيتم هون مسوان معرفهم يقول ناي درن مكلاخل حيدم درن بتقرا زور كتكون زي الله خبر له عرزي علي أبناء يوصلني فوتهم دحرت يقولون كذا ساعات كذا يقولون صاري خصنا له حج يسرع خصنا له سمعنا له بفلاي زي تواضع يوم هذو كلام ما تنزل ما غلط ولا آخره أنكر ذا الوصاني خصنا له كنا ما تنقاطهم مالتي كنا ما تنقاطهم زي أتذكركم زي عنقبرنا حلوة ملون تمرح زي أجرام أنكر ذا الوصاني كحلف الله وميل حسب علي زاني عفار ذا الكلام تعمل صبوا أنا كاتل تعمل صبوا تعمل صبوا بتعامل تبو بتعامل تنكروا عفر من يطلع من حجي بزح تزاربنا لا انصحن هو اذا عفر وين يوصايم وين ما خلي شكر تفطري من هذا شكر تفطر ابو عفر يتفطر وكالي يفطرن كابر حد انا عفرنا يا حبيبي لا وخوني يبلم اذا عفر استخور هزبيو قال تقر مكان بيتم كي
جزع عفار مالتي على حيرون زي فلت عفرت يله ولا تبعي سولو قالعو انا على حير مش ينزل نيا تملس فوتو ديلو عفرت يله كاز غرمكا انا تو عفر عايز راح تسرحي ما تملس مالتي عايز راح تسرحي طبعا المرت تسرحي حجون هذه عفر الزرخوا سلام كتبت نصعد له اكل احلف المالوتو طعم غوزي طعم غوبيزو اذا عفر طعم هدنا قال طعم ما ننو علنا مالتي خاو كل ما حقس كبلو حجي ناي تግራይ ሰራዊት ኮነ ናይ ትግራይ መንግስቲ ያ ባዳይ መግለጽ ሂብ ግዲያው መንግስቲ ጽቦይ ግን ካብ መግለጽ ሓሊፉ ገዙን ገብርሉ ነው አብነት ሰራዊት ትግራይ ተወና ተይሉ ሰራዊት ትግራይ ካጥሎ حقنا تيلو فادنا هزي توينو قاتلو فادنا هزي فانون حقنا تيلو حقنا لو فادنا هزي لا يوصي زلو لا يوص وين ما فيدرال منغستي اتينا تودو لا يوطيم لا تخوينم ناتيم ناتيم يبل ناتو ندعي كونم كاني اي ناتين يوصي يبل فيدرال منغستو مغلص يحول حدا احد اي ناتا يتيلوهم وعلم بسريع فرسوا له مالتيا وعلم بسريع فرسوا له بقلت مالتيا ناتا يتيلوهم هنياتو سراوي تግራይ ተቋሙ ዝኾነ ከስልጥን ይውል አይፈቀረን በቱ علم بسريع መሰረት ትርቡ ሃይሰሙን ህዝብ ይፈልዮም አይ ትግራይ መንግስት ሲለም አስታይ ዳ ሆይነም በሪ ንሳጥራይ መክሰስ ይምታክልያ ግን አና ፌደራል መንግስት ናተይ ዞሮ ማይ መስለን እስካ ሐጂ አድማጭ ዝኾነ ዘራ ሰማይ አይነረ አና ይፈልጠውን ከንዘለ ይሰልጥ እጁን ይተማጥኒው ፌደራል መንግስት ሆይነም አዞል ቋያ ወል ብረታ ሰላም ማለትዩ ክልተ ጣመለው ትግራይ ክልተ ጣመለው እንተ ዘኮይና ሃኒ ህዝብ ዓፋር ወጽዳይ ረዳት ወጽኒ አጉዝን ይደሎ حገዘለዎ ህዝብ ዓፋር ካ ጠንከረለዎ ተወደ ለሐትና ሃል ቢቦም ናብ ዓደም ይመለሱ ይውለሰለው ብዛዕ መምላስ ጠም ይውልን ህዝብ ይውሉ ቃልሲ ወይንማ ህዝብ ካ ዘይሆን ቃልሲ ንግለሰባት ክትብል ገሊኦም ካብ ግዛዕ ገንዘብ ሒደት ዝመፁ ገሊኦም ካብዚ ብገንዘብ ዝተገዙ ትግራይ ብገንዘብ ሸይጥካ ብገንዘብ ኣይትግዛእን ሳቶም ገንዘብ ስለተሸጡ ትግራይ ብገንዘብ ከዝዋ ይኸሉን ትግራዋትዮም ብግጽ ብገንዘብ ተሸይጠም እዮም ገንዘብ ኩሉ ግን ትግራይ ክሸጡ ኣይሆኑን ዓም የብሎም ህዝብ ነው ይቕበሎም እዚኦም ተለይሎም ዓድም ይመለሱ ውርደት ይኹም ዓይነት ውርደት ምክንያቱ ትማል ናይ ጻድቃን ዝረብ ነረት ውርደት ናይ ጻድቃንና ናይ ጌታቸው ነረት ውርደት ከምዚ ዝተዋረዳ በቃ ቢሆት ዘይምላው ይሕሽ ቢሆት ዘይምላው ይሕሽ كم دا مكة بيرو خفيك أصطبي كهونكساي وردت هذه اللي على وردت يلا زي أنا غيتهون نزي آدم تا أمامكم نتقرأ كنوجينا طول ساعات عليهم من الواش لبيها وكم يهم هزب عفارقين كندق فايز قبلنا زي يوم نقصون كندق فله سراي تقرأ كندق فله تهزون حد عين سبيل سبوا سبنتوا سيدي زلوا سلام نقاري ترى بدلا يكون السوق ترى كلمة أنا أنا دلت تزوي ترى كلمة أنا كلا حل نزلنا بوغن إيرتراون أرونا نحن حقودنا إلى مم أكل إيرتراون بوغن أطلع تفتح إيرتراون كلا على خدنا واتي كلا له أول ما بس لا إيرتراون لما نقد خاني هذا معلم يقبره وش تاوش تخون يولن هنا يطلع على صوت الزراوي يوم نمتى أقول له قاعد عليه كم يكون الزراء حق نزل سلام خدنا نزلنا هنا مسمر دلو من قد هنا نزل هنا من هذا مسمن قصي تبع الرخلنا وعلم التريا بتشاي مسمن قصي إرترا الماني سلام بزدله من قدي سلام قبر ما نما يقول مسدان سلام قبر ما نما يقول كلن من قص تقرأ مسمن نم سلام قبر هادي مسمن سلام قبر هادي لازم طلعتنا يتبع ندخل له شكر ذا قاطم هنا يتبع هاود ما حزن كاني فهندا مرة زي يتبع ثاني نزلوا باندات ومن دي باندا بندي تبعت عدي ما هاجر توقع من دي من تاينا بقول زين زرب من تاينا باندات الصوت من زي بالو هاي بوقن تقرأ أسكالو كيمكا إحنا هاي كوهم أرجي إحنا تنزل سلا من تاي ما تسوي واحد تعالى ما يلتقوا له يتملتقوا أصغر ما يلتقوا له ما تسوي كونيوم زي أبا خمزي عائلة مساتمون نشتي كسحبوا تقبهم مساتمين
هلا تعي وعلم ترى تتجورنا خلنا يبلنا على بس عندك ناي أنت بعندك بعند هذي بعند ساتمين بوتسم بعندك تبي هذا أنت نتقرأي يعلمهم زاوية سواء عديهم نتقرأي دور بعند يكون تقرأي دلو لازم بتعكس يوم كده مو نبرك تستجبره كالي كبر قبانيرو قابل حر دراي يزربي ناس را من قصص بعد سمعت هذا مالتي باريا هي جبرنا توصلنا لنا نمنتاي باريا نقول كنا حق تقلي يسرح يسرح نزلنا تقلي يا مريت يسرح نزغراي نزي ترى انت تسرح يسرح يتي جنسايد تسمع تدارابي تقراي تراي كون يزرح تقراي تفي ارسل من سكن يسر لهم ارسل تفي تقراي نفا من سكن يسر لهم نزي مدفع نكالس كاو بالحر يتنا من اللي إيشاف حجو ننقص نعمل اللي إيشاف إذا إيشاف دي ننقصه كاو إيشاف دي نوصع قلت هذي سلام يقول هاي قبل سلام يقول مالك أرنت عليه يكون بعد ما نزر نيرو وليا ناي تري بسراوي عادي أنت هاي هذي من حق خاص اللو هذا يكون شيء مسلمي أنك سكرك خاص اللو طلع له هذا شيء مسلمي وين جلنا هذا تجبر الناس الليلة يخصص طلع له خاص زمن ناي تبقى مقص هاي إذا استدرس فيك أنا سمعها من تاي تقرأ حاسس يزرب من تاي سراوي تقرأ حاسس يزرب إذا نغير يخون ترى صوروا صارتنا ترى صوروا مغلطي وصل لهم بقى تفسروا مع توصل زعبله حتى المعالتي يتن سقوطات بسر اللون زي انقرنا يتن بيمان تقام زرعي هذا اللوا زي أتنكرم لون تعرفين مريتنا نملس كله نحر نحرمتنا برتاتنا ندعتنا صلاتنا نحر عطنا خوينا صلاة يدفرنا مريتنا تملسنا صلاة يدفرنا كم زي عندها تزالزلنا تصحينا جيب أيكون نقدرنا كم تزوروا بعد عني كبرت أقول قارب متوقع زي خاينا أطهاني استقرأت بوصاني وصلنا الأصبح بوصاني خاني بتستوصل وصاني خاني نانك استقرأت أقوارها نصغل من ما يتراترن ماني أطول عنتو ودي ولا ودور إنه 70 رفتناي مخفتي أو واحد نزي مدفع نقال سنا أو واحد مدفع أقوى يقول لي الوايو زرو دي كل نجارات نقول الغلط خاينا عين السعر نا تزرع استقرأ ونقول خل ليه زي أقول لك هذا اللي عاركي الشيء يعني لنا بعر أي تدفعتكوا حدش نجار أنت اللي وبدم بناتخاتنا نحن أول رأي تهان ختيف كن دولة الكائنة نسخاون دولة لنا عرّ شاوش عرّ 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 إيشي زي ما